يرحم والديك، الله يحفظك وتيجان على رؤوسنا. وهذول اسمح لي، هذول هذا قائدنا احنا نقتدي فيه. اذا انت اسمعني، ونعرف اذا انت اللي يعملها كلها في صالح البلد وصالح المواطنين. اذا انت تشهد امام الله. اسمح لي. لا لحظه. اذا انت تشهد امام الله عز وجل وامام الملكين الموكلين بك اللذين ما تلفظ من قول الا يستنسخانه ويكتبانه، تشهد ان هذه الحفلات وهذا المجسم متاع الكعبة اللي يدوروا به البنات العارضات هذه كلها لصالح الشعب السعودي. تقول أن ولي الأمر، تقول أن محمد بن سلمان. لا لحظة، ربنا عز وجل قال، اسمعني أذكرك، ربنا عز وجل قال: ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. صدق الله العظيم. أخي عبد الله، أرجوك اتق الله في نفسك. أنت ما نظمت هذه الحفلة، أنت لست ملزما بالدفاع عنها. خلي بن سلمان يتحمل وزرها أو أجرها إذا كان هي تعتبرها أنت عمل صالح. أنت يا أخي عبد الله ليه تدافع عنها وتجعلها في صحيفتك يوم القيامة؟ ربنا عز وجل قال: ويوم القيامة نخرج له كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. أخي عبد الله، أنت ما جبت البنت دي عشان تغني بالأسلوب هذا، ولا عملت أنت مجسم الكعبة وخليت البنات بيطوفوا بيه. إيه اللي يدفعك أنت الآن قاعد في بيتك في أمان الله أنت تتحمل وزر الأعمال هذه؟ كانوا إذا هو إثم ليه تتحمله؟ ما الذي يدفعك إذا؟ ما الذي يدفعك للتبنية؟ قل لي بس ليه؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وجعلنا من خير أمة أخرجت للأنام تأمر بالمعروف وتنهى عن الآثام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الصادق المختار سيد العالمين أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الجمع والدين، وسلم اللهم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أيها الإخوة المشاهدون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله سبحانه وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، من باب قول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. أيها الإخوة المسلمون، قال العلامة ابن عثيمين رحمه الله، شيخ الرباني محمد ابن صالح العثيمين، أسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يغفر له وأن يسكنه فسيح جناته على ما قدم للأمة الإسلامية من خير. قال: الكلام في أهل البدع ومن عندهم أفكار غير سليمة أو منهج غير مستقيم فهذا من النصيحة لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين. قال: هذا ليس غيبة ونميمة. فأردت اليوم أن أتحدث عن قناة المستقلة، فهي قناة فاجرة فاسقة لا يمكن للمسلم أن يشاهدها، لأنها تضيع العقل وتشكك الناس في دينهم. فقد قال صاحب هذه القناة
الملقب بالهاشمي أو المسمى بالهاشمي، حينما اتصل له أحد الناس وقال له أنت خارجي، قال له أنت خارجي، قال والله أنا ليس من الإخوان وأنا مختلف مع الإخوان وغير ذلك، ولكن سبحان الله هو يقول بلسانه بأنه مختلف عن الإخوان، يعني مختلف مع الإخوان، ولكن كلامه كله كلام إخوان. ماذا نفعل فيه؟ هذا الرجل يسب بلاد الحرمين وغيرها من البلدان. فحينما اتصل له أحد المتصلين في قناته الفاجرة فقال له لماذا أنت كنت لا تتكلم على المملكة العربية السعودية من 8 سنين أو 10 سنوات، فلماذا لا تتكلم فيها إلا هذه السنوات الأخيرة؟ قال أتانا محمد بن سلمان وغير كل الأمور، المملكة لا يمثلها محمد بن سلمان. أولا، هل سب الحاكم قبل كل شيء؟ محمد بن سلمان والله إنه أشرف منه، والله، لأن صاحب السمو جزاه الله خيرا قدم للأمة الإسلامية ليس للسعودية فقط، قدم للأمة الإسلامية خيرا لا يعلمه إلا الله. ولكن دعوني أطرح بعض الأسئلة للهاشمي. هل سب الحاكم أولا من كتاب الله وسنة رسوله عليه الصلاة والسلام؟ الخروج، هناك خروج على الحاكم باثنين، الخروج بالقول يعني هذا الخروج باللسان، والخروج يعني بالمظاهرات وغيرها، ولكن الخروج باللسان أشد من الخروج عليه بالمظاهرات، لأن خروجه باللسان يؤدي إلى خروج ملايين الناس، فهذا تصبح سنة النبي صلى الله عليه وسلم هباء منثورا عند هذا الرجل. كذلك إنني أحذر جميع الإخوة المسلمين سواء داخل المملكة الذين يعني يقولون بأن سوف ندافع عن بلدنا وغير ذلك، أو من جميع خارج المملكة العربية السعودية من البلدان الإسلامية، أن لا يتصلوا على هذا الرجل، وأن لا يتداخلوا معه، وأن لا يشاهدوا قناته، لأنه رجل منافق والعياذ بالله. ما هو عليها من طريقة وما هو عليه من منهج هو منهج الخوارج بكل التصنيفات، إخوان، سرورية وغيرهم، هذا عليه الهاشمي، ويسب الحكام. فقد مرت من الأيام والله أني تعجبت من هذا الرجل، اتصل له واحد وكان يتكلم معه وقال له يعني كلمة نسيت الآن لا أذكرها، ولكن أعطاه آيات، فكتم صوت المتصل حتى يقولون أن المتصل اتعظ، كتم صوت المتصل وكان يقرأ، والناس يحسبون أن المتصل يعني سكت، اتعظ من هذه الآيات والترتيل الذي يرتل هذا الرجل. فحينما كمل الآيات وألقى الكتم عن صوت المتصل قال له لماذا تكتمني أنا؟ أنت ليس واعظ. وهكذا سبحان الله الخوارج أجرم منهم على وجه الأرض، ما وجدنا أجرم من الرافضة والخوارج، والله إنهم أشر الناس على الإسلام. وسبحان الله أتعجب من قناته حينما تجد مقطع مشهور يعني منشور قبل ساعة ساعتين تجد مشاهدينها الآلاف ومعجبين به الآلاف. والله من أعجب به يعني من أعطاه إعجابا في اليوتيوب أو من علق له كان سببا في انتشار المقطع، والله عليه ذنبه، لأنه خارجي، والخوارج يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية. نسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم لكل خير، وأن يجعلنا وإياكم من الهداة المهتدين. التمس منكم العذر على الإطالة، إن أصبت فمن الله وحده، أخطأت فمن نفسي والشيطان. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.